الاخوة والاخوات، في هذا الفيديو اللسان ديالي كيتعجز على الكلام وعلى النطق، اللسان ديالي تربط ليا سبحان الله. فقط غادي نلتجأ الله سبحانه وتعالى. اش غادي نقول؟ بسم الله، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الأخوات، الصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، صلى الله عليه وسلم تسليما. الخوت، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناة جوكر برو ماكس 2، قناة تواضع، قناة الإخلاص، وقناة اللي كتقول الحقيقة. غتسولني تقول لي مالك اليوم؟ نقول لكم والله الا حيره، كما قريتو شفتو في العنوان، خطير جدا، خطير ما يقع. هاد القناة تنهضروا فيها ديما على الرياضة وعلى المنتخب الوطني المغربي، ولكن اليوم غنهضروا على ولادنا. اولادنا يا عباد الله، ولادنا اللي غنهضروا عليهم. داكشي اللي وقع وقع امام المحكمة. عيب وعار نوصلوا لهاد الدرجة. هاد الشباب هذا اش غنقولوا ليه؟ واش طيش؟ امو في الدار جالسة وباه في الدار جالس، retraité la retraite، ما قد حتى ينوض، امو ما قد حتى تنوض، في عمره 24 22 26 سنة، والبلبله والشغب واقع. ها القانون والفصل اللي 500 ديال 507 ها هو حضر وكيفرض الوجود ديالو والسيطرة ديالو. اش هادشي؟ شنو اللي واقع؟ انا بغيت غير نفهم، واش انا غادي نتفرج ولا غادي ندير المشاكل ليا راسي ومستقبلي وعائلتي؟ واش ما بغيتيش تفهم؟ واش انت ما بغيتيش تفهمي؟ واش نتوما لعبتو قدنا في الكره؟ راه حنا لعبنا في الرجاء، وصلنا لل junior، ولعبنا في الوداد. اقسم بالذي خلق السماوات والارض 6 ايام ثم استوى على العرش. لعبنا في اوروبا ولعبنا في الرجاء وفي الوداد وما كانش هادشي. فين باغي توصل؟ خرجتي على المستقبل ديالك، خليتي الباك وخليتي ال bac plus deux وخليتي مراتك حامله. وهضر دابا مع الفصل 507 وقول الدولة كتجبدك مع لا ما قداش هي تخسرات عليها الملايير والبليار، بليارات نقولوا حنا الملايير، معلمه كبيرة في الرباط، معلمه قداش هي تخسرات على سباب ديال الفلوس باش انت تمشي تفرج في مقابله ديال من؟ ديال فريق الجيش الملكي مع ناظره الرجاء البيضاوي. صافي، جوج فرق خوت محابين بيناتهم الصداقة والاخلاص. هذا كيلعب في الجيش العام الجاي ولا يلعب في الرجاء، هذا يلعب في الرجاء العام الجاي ولا يلعب في الجيش. الشهرية دايزه ديهم، الله يعاونهم يسهل عليهم هو ووليداتهم، لا حسد. ال virement كدوز ليهم بخير، دراري ظريفين دراوش لاعبين في ال terrain 90 دقيقة مشاو في حالاتهم عند عائلتهم. نضتي انت درتي الشغب، درتي الكراسة، طيرتي الحديد، درتي العجب، وفي الاخر درتي رجل الامن. اش دار ليك؟ اش دار لك هذاك الرجل الامن؟ اش دار ليك؟ اش دار ليك اللي انت درتي ال bavette بيضاء؟ شافوك وعرفوك الناس، كاسكيطه كحلة و pull كحل وسروال كحل و bavette بيضاء، وزيتي رجلك وضربتي السيد مسكواد راسو بال casque، واقف رجل امن ما جبدك ما حتى شي حاجة، واقف باقي من 6 الصباح ل 10 الصباح. جيتي ضربتي من الخف من الظهر، دخلتي في ال grillage وفي الحائط ديال الجاج بلاستيك حتى طار من بلاصتو. شي هادشي عنصرية ولا شي هادشي؟ واش عرفتي الفصل 507 خرجت الدولة ديال الشغب الملاعب، انت مشيتي فين مقدم؟ واش باقي شي جمهور بحال هكا؟ واش باك شاد la retraite بالعكا ديالو مسكين جالس ما بيه ما عليه، ومو كطيب حتى جهة تليفون، مخليه البوطه شاعله، مخليه الاكل، ومخليه الراجل طاح ما عارف يمشي على رجليه ولا على عكاز، والمرا خليتيها راه هي في المحكمة. شوف البارح 8 شهر 5 جالسين في الباب ديال المحاكم كلهم كيبكيو، وخليتي اختك اللي كتفرج فينا وكنحترموها، وخليتي امك اللي هي امي، وخليت اختك اللي هي اختي، وخليتي باك اللي هو خو الوالد ديالي. جرى ومشات للمحكمة باش يجلس في الدروج يشوف الناس اش كاينوا احكام والبكاو اش هادشي. من 5 حتى 15 سنة اشنو ربحتي؟ واش غادي تفرج ولا غادي تحارب؟ هز معاك سلاح ابيض قداش، شنو هو؟ ديال الاضاحي ديال العيد الكبير، وغادي بالسيف بحال غادي تجاهد في ما عرفتش في الصحراء، داكشي ديال الصحابة والماج، داكشي السيوف والعودات. انت فين غادي؟ فين وصلتي دابا؟ فين خليتي امك تبكي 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 وباك؟ كاين اللي خلى مراتو حامله، كاين اللي خلى دابا مستوى الدراسة ديالو كان غيمشي في واحد الاتجاه وغادي يقرا وغيوصل ويتخرج ينفعنا حنا ونفع البلاد. سخن عليك راسك، بديت كضرب، خسرتي شنو؟ شوف شوف شوف، قلب وبحث في الفيديوهات تلقى الراجل اللي خسرته والجوج ما خسروش في السيد، تلاقوا بعضياتهم، هذاك عرف هذا، هذاك عرف خو هذا، هذا الزوجة ديال هذا كتعرف الزوجة ديال هذا، وكيتعشاو تغدوا بيناتهم، بدلوا التونيات عادي، وانت هرستي terrain، وفي الاخر تخصو انت وغدوز الحبس. شنو الربح؟ العذاب. خليتي امك وباك بكل صراحة. هذا هو اللي كنهضروا عليه، العالم كيهضر على الجمهور المغربي في ال terrain، في المقابلة ديال المنتخب الوطني كيبان لك ال terrain كله لون احمر، وكيقولوا النشيد الوطني ما بيت الاحرار مشرق الانوار حتى الاخر، الله الوطن الملك، الله يبارك في عمر سيدي. هذا هو الجمهور ديالنا. جمينا في القبيه وال bavette، لا ودي والله غيجيبوك، يجيبوك من عينيك، اقسم بربي العزة اللي يجيبوك من عينيك، البصمة ديال عينيك يجيبوك منها. راه 800 كاميرا كاينه في الملعب، tu vois 800 كاميرا كاينه في الملعب. شي انت ملي غدير الشغب، الامل ديالنا من المديرية العامة للامن الوطني اللي كيترأسها السيد المحترم الفاضل السيد عبد اللطيف الحموشي، الله يرحم ليه الوالدة من هذا المنبر ويطول لينا في عمره، كذلك مع رجال الامن والشابات والشباب ديال الامن اللي كيسهروا علينا واللي كيخليونا باش ناكلوا هاد اللقمة د العيش، لا هما ولا الجنود في الخفاء، الجيش الملكي لا برا لا جوا لا بحرا، الله يطولنا في عمرهم. تجي انت تضربوا من الخلف، ما خليت ما يقولوا فينا. نهار كان عندنا مشكل مع السنغال في ال terrain اللي رجل الامن شوف واش باقي حي ولا مات، اللي تعداو عليه، اش دار لك رجل الامن؟ بغيتي تمشي للحبس، انت فايت فيك الحبس، اللهم لا شبات، حنا ما غاديش ندوروه، انت خونا وولدنا وحبيبنا. واش دار لك رجل الامن؟ اش دار لك ال terrain؟ رجل الامن اللي كيسهر عليك وعليا باش نفطروا ونتغداو ونتعشاو في امان، اش دار لك؟ ضربوا من الخلف. شنو هادي؟ واعر مجهد صحيح. شنو كتقول لي؟ تتوصل لي شنو؟ مجهد. انت دابا يا خليت امك كتبكي وباك كيبكي 15 سنة، تشوف القرد ماشي كيسوق ال train، السوق TGV اللي غيكون premier ولا deuxième étage في العلو ديالو. اللهم لا شماتة، عيب وعار. باش نكون غادي نتفرج جوج فروق 90 دقيقة، غادي بالكوزينه غادي بها كاملة، الموس الصغير، الموس المتوسط، الموس الكبير، السيف. اودي فين غادي؟ غادي باش نشري قبيه، غنشري قبيه نخسر فلوس على راسي باش نمشي نتدرج، وغادي ندير مشكل في ال terrain ونوجد المشاكل ديالي باش نبان صحيح. هاد اليترات راه بعيدين على هاد الشيء. اش خليتيني نمشيو حنا نتفرجوا؟ اش غنقولوا دابا السي القجع الله يطولنا في عمرك الا ما علي في البي وخلى 1000 درهم الصغيرة فيها خلى 1000 درهم. راه الناس ملي كان المنتخب راه جاو من اوروبا، كنعرف انا السيد جا من فرنسا خسر 2.5 مليون في ال IP باش يتفرج في المنتخب الوطني وفرحان، 2.5 ما بين الطيارة aller-retour وال VIP باش تفرج. دير ليه 20000 ريال الورقة وما فوق، وغادي يجيو الناس اللي غيتفرجوا. كاينين الناس تبارك الله عندنا لاباس عليهم في بلادنا وباغيين يتفرجوا لهنا. واش هذا الراجل مدي بنتو يخرجها نهار الأحد ولا نهار السبت وكيدور هو وليداتو عندو نهار، مشى خلص التينا مريح ما تلقى السيوفه فوق راسو، الطوموبيله مهرسه ومسافات ديال كيلومترات 3000، واش 3 كيلومتر 5 كيلومتر ديال المسافة كلها كتهرس بالمحلات التجارية والشراجم والطوموبيل. اش هادشي؟ اش هاد الروينه؟ واش غتقول دابا الفصل 507 اش غتهضر؟ اش غتقول ليه؟ من 5 سنين 10 سنين 15 سنة اش غتقول ليه؟ غتقول دابا القاضي لو هو كي جلاله الملك راه كتعديتي عليه وظلمتي عليه. ما غاديش يظلمك ولد الناس، ما غاديش يظلمك، هو كيأدي الواجب ديالو القانوني. انت اللي جيتي عند المحكمة، ما مشاش عندك ال terrain وجابك. اللي عنتر ضربتي هذاك الرجل الامن، انت راه خصك الاعدام، اعدام شنقا. هزيتي رجليك وكاك باين، شفنا في المواقع التواصل الاجتماعي تنشهد عليك، داير bavette بيضاء، كاسكيطه كحلة، و pull col V ماتو col غولا col V، وسروال كحل، ومورا وقدامك في جنبك واحد هو داير bavette بيضاء. هزيتي رجليك وضربتي السيد واقف وداير خوضه ديال في راسو، والله ما مسوق ليك. اي كون تدخل، ولكن ملي كيشوف السيوفه واش راه الحماية تتغلب السبع. السيد كيدير الواجب ديالو المهني الوطني، واقف في بلاصة اللي تعطاتو l'ordre ومساهم في الحماية وفي التدخلات. السيد ضربتي في رجل، ضربتي مع ال barrière ديال ال terrain كله جاج بلاستيك، داكشي تطيح السيد. دابا انت فرحان، والله العظيم تتخدم عليك مدير امن، مدير العام الامن الوطني، الناس ديال رجال الحموش الله يطولنا في عمرهم، والله ما يفلتوك. عيب وعار تقول واحد رجل امن كيجبدني، الامن راه ما يجبدوكش وما يهضرش معاك، بالعكس كي protéger ك ويحميك. نهار كتعدى الحدود ديالك كيبان راه رجل امن. الامن والاستقرار في المملكة المغربية الشريفة، السلم والسلام والامن والامان. خطير هادشي اللي كنشوفوه اللي كيجرى لنا في الملاعب ديالنا. وانت غتحتضن دابا كاس العالم وكؤوس افريقيا في بلادو دير هاد الفوضى، معلمه كبيرة خسر عليها الدولة، خسرات عليها فلوس باش انت تظهر وانت تتفرج. ملي كتفرج في ريال مدريد والبارسا، مقابله جد قوية، 90 دقيقة كتسال كل واحد كيمشي لدارو. علاش انت ملي كتكون بارسا ولا ريال مدريد وكتخسر وفي القهوة كتخليها هي هذيك والدنيا هي وكتجي لدارك؟ مالك مالك مال ال terrain ومالك مال بعضياتكم محاربين، خوك في الاسلام خوك في الدين، المغربي محاربين. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الا هادشي ما بغيتش نهضر عليه، ولكن بقاو فيه الامهات اللي تتبكي في المحكمة. راه قالت لك حنا ما كناخذوش من مواقع التواصل الاجتماعي، راه حنا كنشوف رجلينا كنشوفو. سير تشوف البارح الدروج ديال المحكمة والبلايص كلشي كيندب، تقول ما عرفتش اش واقع، حيت المرا كتعرف صافي ولدها مشى ليها. واحد عنده 22 26 24 سنة وعطيته 15 عام، شحال يخرج فمر 24 ساعة، 24 سنة، ماشي 39 سنة، هذيك سنة يخرج 40 سنة في عمره. فين غيخدم، فين غيقرا، فين غادي؟ ما فهمتش. غادي دا لعب الرجل الوداد، لعب الجيش الملكي، لعب شكون؟ لا نتحاربوا. ايوا هاد الماتش ديال اليوم تا هو غنديرو فيه فوضى، ها الجمهور ما كاينش. راه والله العظيم الا خصنا نفكروا، خاص لا جمهور اي فريق عندنا، رجاء لا الوداد لا جيش لا بركان لا طنجه لا اتحاد تواركه لا سلا فاس مراكش اللي كاين. انا نبغي الجمهور ديالها يبقى في مدينته ما يتنقلش. عندي مقابله داخل مدينتي نبقى نتفرج، خرجات ما نمشيش، هذا هو القانون. خرجات ما نمشيش، هذيك الفرقة الناس ديالو هما اللي عمروا ال terrain. انا مثلا ودادي او رجاوي عندي مقابله هنا، نعمر ال terrain بصحاب الفريق مدينتي، غادي نلعبوا في مراكش، ما نبقاوش نتنقلوا، انا ولا عندنا فوضى والبين طلع فيها، كاين اللي غيجي يتفرج. اش هادشي، اش هادشي؟ الفصل 507 راه كيفرض الوجود ديالو. حشوموا عيب عليكم وعار. رجل الامن قداش شنو هو بالزي ديالو المهني، وكيامن بالله الوطن الملك، وخاسر ومتريني وحياته كلها مضيعة عليه، جا ضربو نتايا من الخلف. راه كون شافك مباشرة انت وياه بلا زي وبلا tenue كما كنقولوا سمع بين غياكلك. خرج امك تتبكي في ذاك النهار، التليفونات خدامه، ما عارفه تقابل الراجل ديالها مريض ولا بنتها ولا هي حامله، وكل اللي طاح في الدروج وكل الروينه وما لقاو فاش يمشيو لا ترونسبورات باش يمشيو يتبعوك نتايا اللي غدرتيهم. مي با انا غادي نتفرج في الرجاء والجيش، اييه، وغادي معاك بصاك كوزينه هزه معاك ديال السلاح الابيض. علاش اخويا، علاش، علاش هادشي، علاش؟ قلة العقل ولا قلة التربية؟ لا، والديك ربوك، داروا فيك الثقة، انا والديك يربيوك وانت خصك تسقل نفسك. بحال شي كاميله ديال العراس، ملي كتكون في العرس والناس كيطيبوا الماكلة ودوك اللحومات، راه ملي كيسالي العرس هذيك الكاميله كيديوها باش يسقلوها، يغسلوها ويعاودوا يسقلوها. راه انت خصك تسقل نفسك بالتربية اللي عطاوك والديك. واش امك ولا باك يبقى يتبعك حتى الاحياء والتيران؟ حماق هذا، والله الا حماق، بالله الا العظيم الا العصب كطلعوا فينا على وجه دوك الامهات. عيب وحرام توصل امك للمحكمة، مسكينه عمرها ما خرجت، ما بيناتش وجناتها، شعرها باين وطايحه تتجري ما عارفاش تبلعت سنين وهي محترمه نفسها. باك خدم عليك حتى دار العكاز، ناعس في السداري، هاد الدويات تجاه الخبر، ناض العملية تحلات ليه، الفتحة تحلات ليه، الخياطة تحلات ليه، كلشي الدمايه. يا ربي تسمحنا على هاد الكلمة، على قبلك نتايا، انت هو عنتر بن شداد. تقوا الله في نفوسكم الشباب، انا كنهضر لكم رانا بحال خوكم حباكم. الجوكر برو ماكس راه هو هذا، عنده المصداقية والشفافيه في القناة، قلت لكم راه ما تنقلبوش على ال devise. الله العظيم الريال ما باقي ما دخلش من هذه القناة. انا بغيت نهضر اليوم على الرجاء الوداد، وبغيت نهضر على المنتخب، وشكون اللي طاف وشكون اللي جا وشكون اللي غادي يلعب وشكون اللي غيكون في بونتو وشكون اللي غيكون في المدرج وشكون اللي غيكون. ما قدرش حتى سمعنا هذا الخبر، جري ما تجري البارح، اش كيسول هذا، هضر مع هذا، ها انت هادشي اللي كاين اخويا. احكام تصدر او غتصدر فصل 507 خطير. ولدي اسمعني اش غنقول لك، البلاد ما كتجبدكش، الدولة ما كتجبدكش، هو كي الملك ما كيجبدكش، ورجال الامن ديال السي عبد اللطيف الحموشي الله يطول عمرهم ما كيجبدوكش، لا ذكورا ولا اناثا ولا الشابات ولا الشباب، ما كيجبدوكش، انت اللي كتجبدهم، انت اللي جيتي لعندهم، انت اللي درتي هاد البابان. اللهم لا شماتة، الله يفك سراحكم، الله يشدد الازر ديالكم مع امهات ديالكم الاباء، والله العظيم لا بقيتو فيها. اخوان الاخوات، هاد الحلقة كنهضر على هاد اليوم حتى الثلاث عاد نهضروا على الكره. انا الان كنساند استغفر الله هاد العائلات اللي بقاو فيها الامهات والاباء. اش غنقول لكم، الله يصبركم، والله العظيم كتبقاو فيها، الله يصبركم الله يصبركم الله يصبركم. لكن بحال هكا راه مشكل كبير. راه الفرق اللي كتلعب، هادوك الناس اللي كيلعبوا في الكره، اللعابه راه كيكونوا مصاحبين تبارك الله عليهم، كتكون عندهم اخلاق وطيبوبه مع العائلات ديالهم. خسرات الجيش، خسرات الرجاء، خسرات الوداد، خسرات الكوكب، خسر المغرب فاسي، خسرات طنجه. راه هذا اليوم يلعب عدو، غد يلعب عدو. راه زنيتي مثلا بارك الله فيه مسكين، راه كان في الرجاء، راه في بركان. هذا ديال الوداد كان هنا راه مشى ديال هنا، وهذا ديال هنا جا ديال هنا، وخوت وعلاقة بيناتهم وعايشين ديال الوليدات وكيترزقوا الله وياكلوا. انت غادي ما كتعرف هذاك السيد فين ساكن من الجمهور، لا ديال الجيش ولا ديال الجيش يعرف هذا ساكن ديال الرجاء. حسابات، خرج هز الموتور عاوتاني سير كمل وضرب ودير. علاش؟ واش هذه هي الرياضة؟ هذا هو المغرب ديالنا، الجمهور اللي كنفتخروا به. حشومه وعيب وعار. وهاد رجال الامن والله الا تاسفت لهذا الراجل هذا، عيب وحشومه تضرب خوك كبر منك، هذاك راه خوك وباك، هذاك خصك تبوس ليه يدو. هذاك جيتي وضربتيه من الخلف، واش انت عدو الله ولا شنو؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك، ضربتي لنا رجل امن. واش نقول لك، اللهم لا شماتة. اخوان اخوات، الحلقة غادي نحبس لحد هنا، وغادي نقول امهات الاباء سمحوني، الله يكبر بكم، الله يفك صراح ولادكم. غير هو شي يعودوا يشدوا كما كيقولوا زيروا الصمت، الله يكبر بكم. غتقول لي راه كبروا ما راه قتلونا ما عندنا ما نديرو، نقول لكم عاودوا زيروا الصمته باش ما تطيحوش في هاد المأزق. 5 سنين، 10 سنين، 15 سنة، غتبدا تسمع دابا في دراري صغار كيقراو، ماشي صغار، شباب 24، 22، 26، 30، راه شباب. ولكن ما عندك ما دير، القانون هو هذا، القانون كيفرض راسو. حيت حنا ماشي في غيبه، حنا راه عندنا محكمات وعندنا قوانين دستورية وعندنا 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 الله سبحانه وتعالى، والله يبارك في عمر سيدي. تحية رجال الامن، المدير العام الامن الوطني، تحية السي عبد اللطيف المحموشي من هذا المنبر، كنقولوا الله يرحم الوالدة ديالك والله يجدد على الرحمات. كنشكروا الشباب رجال الامن، كنتاسفوا العائلة ديال الراجل الامن اللي تضرب من الخلف، الله يصبر ويطول في عمره، الله يخليه لينا وبارك الله فيه. الشابات والشباب الله يخليكم ما ديروا عقولكم. راه هادشي كديروا، راه كتحرموا نفوسكم من اللعابه. لا خسروا راه ساعات المكانة كترجع الامور هي وتعيطوا بيناتهم عادي، حيت هما اصدقاء ومحبه. حنا راه مسلمين، خليونا ندوزو الكؤوس مزيان، الله يكبر بك، ما بقاش نديروا حلقات كلها على الشغب. اخوان الاخوات، الى هذا الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان معكم جاكوب ماكس 2.